هنتكلم دلوقتي على رسالة الرامة اللي هي ايه، رسالة الخطأ في الرامة. هو بيقول لك رسالة الخطأ ان ايه، الرامات مش في مكانها الصحيح. شوف الكلام ده في الكيسة، هتلاقيها مش في البنك الاسود، فحلها ان انت تحطها في البنك الاسود في الرامات فتختفي الرسالة. نطفي الجهاز، ننقل الرامة في البنك الاسود. اللي هو اول بنك. اهو في البنك الاسود اللي هو اول بنك. شغل الجهاز تاني. لا، ان الرسالة اختفت. دوس على F1 والجهاز هيشتغل.